ما راح تصدق مواجهتي ويا ال YouTuber مطيري، ونهاية ال game ال server صار كله ضدي. وعينك على اللعب، عينك قدامه واحد يلعب shotgun، ما عنده شيء، خليه ي push. عمري اللي يضرب shot، خليه ي push الثاني. اسطورة ال peek. هنا بشينا على العماير ومطيره وقع صديقنا. هذا مطير ولا اقعد ولك على من باش ابلع. لك عمري لا. هنا حاولت اسحب squad مطير يردون يشردون، تخس يشردون وعباس يحيى موجود. عمر الهدات اقعد ولك وين شاردين؟ اخر واحد من squad مطيري وش له عزف easy. اقعد ولك ولا هاي شلون squad ثاني. اذا وصلت المشاهده اللي جاي ما مسوينا like، خلينا like من عيونك الحلوه. اخر واحد GG. عباس يحيى بالساحه، ما حد له مساحه.